جيمس وجاسم اخوان من ابو، وكل واحد عايش بديره، واثنينهم يحبون الطبخ، يعني كل واحد فيهم بطيني اكثر من الثاني. واحد يتكلم عربي والثاني انجليزي، وهالشيء مأثر حتى على طباخهم. وقرروا يدمجون هالثقافتين ويفتحون مطعم باسمهم بصباح السالم يم النوادي الصحية، وال location بحسابهم وعندهم توصيل، ويقدمون أصناف أول مرة تتقدم ومخلوطة بين هالثقافتين. عشان كذي راح تلاقون عندهم شغلات أول مرة بتجربونها، وحتى الشغلات الاعتيادية مسوينها بطريقة مختلفة. ال buffalo chicken طشرت دشداشتي. المهم، انا رايح حق برجر مكبوس اللحم، سمعت عنه وقلت لازم اجربه، ومتوقع يكون شيء تسويقي، بس طلع شيء خيالي ولذيذ، وحاطين كل مكبوس اللحم فيه الا العيش. والصدمة الثانية بريوشة المربين، شيء خيالي والتقييم عالي. هذه صج صج توفقوا فيها، قوية والنكهة زقرتية. هذا مو إبداع، هذا التميز في الإبداع. وشاورما الدياي عجيبة بلمستهم، وأصنافهم وايد وإبداعهم چايد.